أعين تترقب، وأقمار تترصد، وعقوبات تقف بالمرصاد. لكن كل هذا لم يردع الحرس الثوري الإيراني والميليشيات المرتبطة به عن التحايل عليها وتنفيذ أنشطته بعدما وجد بابا خلفيا تمكن من خلاله الالتفاف على كل الإجراءات التي تحاول كبح جماح أنشطته العدائية في المنطقة والعالم. باب خلفي لكنه واسع وفضفاض. نصحبكم معنا في هذه الرحلة الصحفية الاستقصائية للبحث في تجارة جوازات سفر واستغلال أذرع الإرهاب لها. دومينيكا، مالطا، جزر القمر، سانت لويسيا، جميعها بلدان في قارات مختلفة وتبعد عن إيران مئات الآلاف من الأميال. رمال بيضاء ومياه كريستالية، نخل وغابات استوائية وطيور الفلامينغو، جميعها قبلة لمحبي السفر والسياحة والمتعة، لكنها باتت أيضاً جنة للباحثين عن جنسية جديدة بجوازات سفر قوية تتيح لهم التجول في العالم بحرية وبدون تأشيرة أو إذن مسبق. ولم لا؟ فهي دول لا تحمل عداوة مع أحد وقد لا يسمع عنها البعض من الأساس. لكن كل هذا قد تغير في العقدين الماضيين، إذ أصبحت هذه البلدان بمنحها جوازات سفرها مقابل الأموال الباب الخلفي الذي تتحايل به المنظمات الإرهابية على العقوبات المفروضة عليها. أشخاص يسعون لبداية جديدة للهروب من ماض تورطوا فيه بالدماء. فبمقابل مالي يتراوح ما بين 100 إلى 200 ألف دولار تفتح لهم هذه الجوازات أبواب الدخول إلى أكثر من 144 دولة حول العالم دون الحاجة إلى تأشيرة مسبقة. قادتنا خيوط البحث إلى عدد من الأفراد الذين كشفوا الحيلة الإيرانية لشراء الجنسيات لأذرعها، رغم أنها لا تعترف ولا تسمح بالجنسية المزدوجة. لكن لم لا؟ إذا كان هذا الأمر سيصب في مصلحتها. في عام 2014 عمل بنكو بيلاتوس المسجل في مالطا، والذي يتبع رجل الأعمال الإيراني علي صدر، والذي يمتلك جواز سفر سانت كيتس ونيفيس، بغسل أموال لصالح النظام الإيراني من بنوك أوروبية عبر مشروع إسكان في فنزويلا بمبلغ 115 مليون دولار. في عام 2018 حصل عمر لطف سويد أحد مالكي شركة سويد للصرافة على جواز سفر من دومينيكا عن طريق الاستثمار، إلا أنه في يونيو 2021 أدرجته وزارة الخزانة الأمريكية ضمن قائمة العقوبات كأحد الشخصيات الداعمة للإرهاب، وذلك باستخدام شركته في عمليات تهريب وغسيل أموال لصالح الحرس الثوري الإيراني وميليشيات الحوثي في اليمن. وهو ما قادنا إلى اسم متمرس في هذا المجال، سعيد الجمل، أحد رجال الأعمال اليمنيين المكلف من الحرس الثوري الإيراني، والذي عمل لعقود على دعم وتمويل الحوثيين من خلال تهريب الأموال إليهم من إيران عبر شبكات معقدة وعابرة للحدود. حاولنا لقاء خبراء في مجال الإرهاب والتجنيس، فالتقينا ديفيد ليسبيرانس مستشار الضرائب والهجرة الدولية، الذي قال لنا إن برامج الجنسية عن طريق الاستثمار يتم استغلالها من قبل الأفراد المتورطين في أنشطة إجرامية أو غسيل الأموال أو الإرهاب، ويستخدمون الجنسية المكتسبة للتهرب من تطبيق القانون أو الوصول إلى معلومات حساسة أو الانخراط في غسيل الأموال أو إخفاء عائدات تجارتهم غير المشروعة،
وأن بلدان جزر الكاريبي هي البلدان الأكثر جذباً لهؤلاء بسبب انخفاض تكلفة الحصول على الجنسية مقارنة بالمزايا التي تقدمها، حيث تتيح لهم الدخول إلى المملكة المتحدة ومنطقة شنغن دون تأشيرة مسبقة. تتبعنا عددا من الشخصيات حصلوا على جنسيات مقابل المال لتبيان علاقتهم بإيران، وهم عمر لطف سويد من اليمن، محمد البستاني من سوريا، ومحمد كلاس من لبنان. جميعهم حصلوا على جنسية دومينيكا، وجميعهم من دول تحتفظ إيران داخلها بنفوذ كبير يصل حد السيطرة التامة. المعضل هنا أن الدول المانحة للجنسية لا يبدو أنها تبحث جيداً في السجلات الجنائية للمتقدمين إليها، فمحمد كلاس على سبيل المثال حصل على الجنسية الدومينيكانية عام 2018 دون أي عقبات، بعد أكثر من عامين على إدراج أمريكا له على لائحة الداعمين للإرهاب، وهو ما جعل من الجنسيات المكتسبة مصدر تهديد رئيسي للسلام العالمي. الكاريبي ودومينيكا ليس فقط من يمنحان جنسيات مقابل المال، حيث اكتشفنا خلال بحثنا في قاعدة بيانات أوفشور التابعة للاتحاد الدولي للصحفيين الاستقصائيين حصول ماهر شيخ ديب المقرب من النظام السوري على جنسية مالطا عن طريق الاستثمار بعدما قام بتسجيل شركة شحن بحري فيها، إذ تختلف تكلفة الحصول على جنسية مالطا، حيث يتوجب دفع $1,000,000 بحد أدنى، وبكونها إحدى دول الاتحاد الأوروبي فإنها تتيح خدمات ومزايا أكبر لحامليها مقارنة بجنسية دول الكاريبي. دولة أفريقية كانت على لائحة إيران لحصول رجالها على جنسيتها، جزر القمر، والتي خلال 8 سنوات فقط منحت 1182 جواز سفر لشخصيات إيرانية. وخلال بحثنا وجدنا أن الأعوام ما بين 2009 و2014 هي الأعوام التي شهدت أعلى إقبال إيراني على الحصول على جنسية القمر. والسر في هذا الأمر هو رئيس جزر القمر السابق أحمد عبد الله محمد سامبي، الذي يرتبط بعلاقات وطيدة مع النظام الإيراني، إذ تلقى تعليمه العالي فيها قبل أن يصل إلى الرئاسة عام 2006، ليقرر عام 2008 بدء بيع الجنسية مقابل مبلغ مالي، ليفتح بهذا لرجال إيران بابا خلفيا لاستخدام جواز جزر القمر لغسيل الأموال والعمليات الإرهابية. ومن أبرز الإيرانيين الذين منحهم الجنسية ورد اسم ناصر معصوميان، والذي يعد أحد رجال الأعمال المقرب من الرئيس الإيراني السابق محمود أحمدي نژاد، بالإضافة إلى مجتبى عرب محقي وحسين مختاري زنجاني، وهما مسؤولين في قطاع النفط والطاقة الحكومي في طهران، وكذلك محمد صادق كوفيح مالك شركة موانئ كوفيح. وفي النهاية انتهى مصير سامبي بالسجن بعد أن أدانه القضاء بالخيانة العظمى للبلاد والمتاجرة ببيع الجنسيات، حيث اختلس من ورائها نحو $1,800,000,000. ومن بعد هذه المحاكمة تم إلغاء 1000 جواز سفر لجزر القمر في عام 2016. تواصلنا مع حميد مسيدي الناطق الرسمي السابق باسم حكومة جزر القمر، وقال لنا إنه تم إلغاء عدد كبير من الجوازات الممنوحة بالاستثمار بعد التدقيق فيها، فقد وصلتهم معلومات بأن هناك أشخاصا قتلوا في سوريا والعراق يحملون جنسية اتحاد جزر القمر، ولكنهم ليسوا من مواطني البلاد. رحلة بحثية قادتنا إلى وجه آخر لبلاد الكاريبي، أثبتت أن وثيقة السفر التي تمسك باليد وقد تحمل مصدرا للسعادة قد تتحول يوما لمصدر للقتل والتدمير والإرهاب إذا وقعت في الأيادي الخطأ.